سنة 2010 الثلاثي الذهبي شيكو وهشام ماجد واحمد فهمي قدموا لنا خلطة سحرية صلحت لنا مودنا للأبد. ففي الحلقة دي هنعرف ليه فيلم سمير وشهير وبهير بيعتبر نقطة تحول في تاريخ الكوميديا المصرية الحديثة، وايه الحكايات اللي خلت الشخصيات دي حقيقية لدرجة اننا بنستخدم افيهاتهم في الكوميكس لحد النهاردة. وقبل ما نخش على مراجعة الفيلم اعمل لايك واشتراك في القناة ويلا بينا نبدأ. بيبدأ فيلمنا بمنير الخطير وهو بيحكي ازاي اتعرف على مراته الثلاثة والصدفة اللي حصلت يوم 29 فبراير، وهو انه خلف ولد من كل واحدة في نفس اليوم. والغريبة هنا هي الاسماء، كل واحدة بتسمي ابنها على اسم ابوها، زي مثلا سميرة بتسمي ابنها سمير على اسم جد، وكذلك بهيرة وشهير تقريبا ما كانوش لاقيين اسماء ولا ايه. المهم بنعرف انهم الثلاثة دخلوا هندسة، وبنروح لتقديم شخصية كل واحد من الثلاثة. وبنبدأ بسمير اللي بنعرف انه بيحب احمد السقا جدا لدرجه انه بيروح لوكيشن تصوير كل افلامه، وده بس عشان يشتغل دوبلير معاه. واحمد السقا طبعا انتوا عارفين انه بيحب يعمل شغله بنفسه، فبيجي مشهد بيفصلني ضحكه حرفيا، وهو لما احمد السقا بيشتغلوا على انه يشغلوا معاه في ابراهيم الابيض. انا المشهد ده مهما عدى عليه وقت عمره ما فشل يضحكني. اسمه ابراهيم ايه؟ شفت انت عايز تعرف الناس كلها اسمي. المهم بنروح للشخصيه الثانيه وهي شهير، الشاب اللي مصاحب نص بنات الدفعه وكمان بيطلع رحلات في الجامعه. وبنروح للاخ الثالث وهو بهير، وده بنعرف انه مطيع وملتزم، بيكون عايز فلوس من امه عشان يشتري بوكسرات. ومش دي المشكله، على قد ما بنعرف انهم عندهم اكبر مصنع ملابس داخليه لكنه بيروح يشتري من بره عشان ما بيتجددوش. وبنلاقي سمير رايح الجامعه بعربيه 128 متبهدله وكل شويه تعطل منه، وبيتصل بامه ويقول لها انه عايز حصان يروح بيه الجامعه زي السقا. المهم بروح لاول مشهد من مشاهد الجامعه، وشهير بيكون داخل المدرج ومعاه كل بنات الدفعه، فالدكتور بصير بيقعد يسف عليه شويه لحد ما يدخل، وبعدها بيبلغهم ان مشروع التخرج هيكون بتواريخ الميلاد. وهنا بيحصل شيء مش منطقي اطلاقا، وهو لما بيقول مواليد فبراير يقوموا يقفوا، فبيلاقي المدرج كله واقف. يعني ايه هندسه كلها مواليد فبراير؟ لكن المشهد ده اتعمل عشان يفرش للي بعد، لما بيقول اللي مش 29 فبراير يقع، فبيلاقي ان اللي فاضل هم سمير وشهير وبهير، فبيلبسوا مع بعض في مشروع التخرج وهم ما كانوش بيطيقوا بعض اصلا. فسمير بيتخانق مع شهير، وشهير بيقول له يا كلب السقا كومبارس، وبهير بيكون بيتصل بامه عشان يقول لها على مشروع التخرج. المهم الثلاثه بيروحوا مكتب الدكتور وبيقولوا له انهم مش هيعملوا المشروع، فدكتور بصير مش بيوافق وبيقعد يحكوا لهم عن صولاته وجولاته. المهم اليوم اللي بعده بنلاقي سمير سرق الحصان بتاع بياع الخضار ورايح بيه الجامعه في مشهد عبثي على الاخر. ومن هنا سمير وشهير وبهير ما بيبقاش قدامه حل غير انهم يستحملوا بعض عشان يعملوا المشروع ده، وسمير بيكون عارف يقلد السقا في كل حاجه الا حركه السيجاره دي. المهم بيقعدوا يفكروا هيعملوا ايه في المشروع ده، فبتجيلهم فكره انهم يسرقوا مشروع الدكتور بصير ويقدموه له. وفعلا بيروح مكتب الدكتور من وراه وبيلاقوا المشروع، لكن ما بيكونوش عارفين هيعملوا فيه ايه، وبيكون جنبه الكتاب اللي هو بتعرف منه بيشتغل ازاي وكده. فشهير بيقترح عليهم يقروا اخر صفحه في الكتاب ويشوفوا الجهاز ده بيعمل ايه اصلا، لكن ما بيسمعوش كلامه وبيلفوا الزرار الاحمر عشان الجهاز يشتغل وعينك ما تشوف الا النور. بيلاقوا نفسهم رجعوا للسبعينات يا معلم. ومن هنا بتبدا المواقف الكوميديه المبنيه على عدم الادراك بالواقع، زي مثلا الافيه ده من هشام ماجد. حسن شحاته هيفسحهم ازاي؟ هو الاهلي هيلاعب المنتخب؟ او حتى شهير وهو بيقرا ان في رحله في الجامعه ب1.5 جنيه، ولا حتى حته البنطلون الشارلستون. لكن اكتر حته بتضحكني لما بيلاقوا واحده بتقول على المعادي منطقه مقطوعه، فالمعادي دي اخر منطقه تفتكر انها تكون مقطوعه في العالم كله. المهم بيحصل كذا موقف كوميدي من هذا النوع لحد ما شهير بيقرا اخر صفحه في الملزمه وبيلاقي ان الجهاز ده فعلا بيسافر عبر الزمن. لكن الملزمه ازاي سافرت معاهم؟ ولو الملزمه سافرت معاهم ازاي الجهاز اللي سفرهم اختفى؟ يعني دي هفوه بسيطه لا ترتقي انها تكون ساقطه، لان في حاجات غير منطقيه كتير حصلت، او ممكن يكون اختلاف وجهات نظر مثلا. المهم هما ماشيين سمير بيلاقي العربيه بتاعته 128 محطوطه في معرض عربيات، وبيكون صاحب المعرض مغيب على الاخر لدرجه انه بيسمي الولاعه اللي في التابلون انبهار. والاعبط بقى انه بيكون منبهر من المرايات، تقريبا كانوا لسه مخترعين المرايات ولا ايه. المهم سمير بيستغل العبط بتاعه ده وبيسرق العربيه، وبيروح يشتروا لبس سبعيناتي، وبيروح المقطم، وعربيه سمير اللي ما كانش طايقها في الالفينات بقت البريمو فعلا في السبعينات. المهم كل واحد فيهم بيكون عايز يروح مكان، فبيختلفوا وبيتخانقوا لحد ما سمير بيفضل يخبط على العربيه لحد ما تقع من على المقطم. ومن هنا كل واحد بياخد طريق، فسمير مثلا بيروح يدور على الدكتور بصير فبيلاقيه بينضرب، وساعتها بيفتكر الكلام اللي كان مصدعنا بيه في الالفينات، فبيروح يضرب معاه، لكن بيتضربوا هما الاثنين، وبصير بيكون متعود يتضرب كل يوم ما عدا الجمعه بيطلعوا هما يضربوه. وفي الناحيه الثانيه بهير بيروح يدور على امه في حفله هوالين جارد سيتي، وتحس انهم بيتعمدوا يسموا اسماء مشابهه زي بهيره بهير، نظيره نظير، اميره امير. ايه كميه التكرارات دي؟ المهم بهير بيقول لها انه عارف كل حاجه عنها، وبتتصدم من الحاجات اللي عارفها لدرجه انها بتفتكر انه ملاك جاي من السما. اما شهير بقى بيروح لابوه مطار الماظه، فشهير بيفتكر انه عارفه فبيمديله ايده لكنه بيتجاهل، وبعدها بيخش يديله كام معلومه من اللي هو عارفهم عليه،
فبياخده معاهم. وبرضه شهير بيقعد يقول له حاجات من اللي هي عاديه بالنسبه له، لكن بتكون طبعا انبهار بالنسبه لمنير خطير لدرجه ان احنا نضحك عليهم هما الاتنين في الوقت الحالي. المهم سمير بيروح يشوف امه في لوكيشن تصوير عن طريق شداد، لكن هناك بيقابل واحد بيدشمل له كل توقعاته عن امه، وساعتها بيفتكر كلامها ليه، وتحس ان الفيلم ده معمول عشان يفتح ناس في الماضي والله. المهم سمير بيعمل الدور حلو قوي، والمنتج بيعجب بيه لدرجه انه بيمشي فريد شوقي عشان والله ما يعرف يسجل الحلقه من كتر الضحك. المهم كل واحد فيهم بيمر بمواقف مضحكة عشان يوصلوا منير الخطير انه يتجوز امهاتهم، لكنه كده كده يا معلم كان هيتجوزهم، والدليل انه حصل فعلا في الالفينات. فالفكرة ذات نفسها من وجهة النظر دي في الفاضي، لكنها من وجهة نظر الفيلم جابت مواقف كوميدية كتير فما اتضايقتش منها الصراحة. المهم بيعرفوه في البداية على بهيرة وبعدها شهيرة في المستشفى، وكل واحد فيهم الدنيا بتمشي معاه. بهير مثلا احترف في حوار البوكسرات ده، وكمان سمير بيمشي مع حوار الافلام ده بعد ما كان دوبلير في الالفينات. المهم منير الخطير بيتعرف على سمير اخر واحدة لما بيخبطها بالعربية، وبعدها بيجي مشهد بيموتني ضحك، هو المشهد ده. ضارب لي باسبور بتاريخ ميلاد لسه ما جاش. المهم الدكتور بصير بيكون ظبط لهم كل حاجه، مش ناقص بس غير ان منير الخطير يتجوزهم هما التلاته في نفس اليوم. المهم بكذا حركه صايعه بيقدروا فعلا انهم يخلوا منير الخطير يتجوز امهاتهم، وبيروحوا لدكتور بصير عشان يرجعهم للالفينات، بس هم خلاص واقفين عند الجهاز بيفكروا ما يرجعوش، لكن دكتور بصير بيكون خلاص عايز يجرب اختراعه عليه، وفعلا بيشغل الجهاز وبيصفوا عبر الزمن، لكن المره دي مش لقدام لورا قوي كمان. وهنا بينتهي فيلمنا ونخش على مراجعه الفيلم. هو عامة الفيلم كفكرة اتعملت بشكل حلو قوي، في مواقف كوميدية كتير قوي، وده اللي لعبوا عليه هشام ماجد وفهمي وشيكو لانهم هما اللي مؤلفين العمل. انك تعمل فكرة زي دي في اطار لايت كوميدي دي حاجة عجبتني جدا، وكمان عجبني مشهد السقا كضيف شرف، ضحكني جدا ولسه بيضحكني لحد الان، والافيهات اللي في الفيلم ده عاشت معانا ولسه هتعيش اكتر. وهو فيلم عامه ما يتملش منه، ونفسي صراحه الثلاثي يرجعوا يعملوا مع بعض افلام تاني، لان الافكار اللي بتطلع منهم بتكون بره الصندوق وحاجه مختلفه. ولحد هنا دي بتكون نهايه حلقتنا. لو عجبتك الحلقه ما تنساش تعمل لي لايك واشتراك في القناه عشان القناه تكبر بيكم يوم عن يوم. وسلام.